الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. يا عبادي إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد ما نقص ذلك من ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل إنسان مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها، فمن وجد خيرا فليحمد الله، ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. عباد الله، إن هذا الحديث فيه من المهابة والجلال ما جعل أحد التابعين إذا حدث به كثى على ركبتيه تعظيما لله عز وجل وإذعانا لقوله وندائه، فقد نادى سبحانه عباده نداء جليلا عظيما يحثهم فيه على العدل فيما بينهم وتحقيق الإنصاف في معاملاتهم، فأخبرهم أنه جل جلاله حرم الظلم على نفسه، فهو عز وجل القائل: إن الله لا يظلم مثقال ذرة. وقال سبحانه: وما ربك بظلام للعبيد. وقد حرم سبحانه الظلم على عباده ونهاهم أن يظلم بعضهم بعضا، وتأكيدا على حفظ حقوق الناس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة، أي يكون ظلمات على صاحبه يوم يسعى نور المؤمنين بين أيديهم وبأيمانهم. فلنراجع أنفسنا لنتأكد أننا لم نظلم أحدا.